السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم صقر من قناتكم قناة صقر أندرسكور جي. واليوم إن شاء الله راح نستكمل معاكم الجزء الثالث من السلسلة الخامسة بدولة مصر العظمى. وقبل نبدأ هذا الجزء يا شباب لا تنسون الدعم بالاشتراك واللايك والكومنت وتفعيل زر الجرس، وأيضا دعم قناة أخونا عموري جيمر المشارك معنا في هذه السلسلة. وبسم الله نبدأ. في الجزء السابق يا شباب حاربنا دولة رومانيا وأوكرانيا وشبه جزيرة القرم وتم احتلالها بالكامل. وفي هذا الجزء راح إن شاء الله نستمتع مع بعض بدول أقوى ولاعبين نشطين. وكما قلت لكم سابقا العراق وإثيوبيا يجهزون للهجوم على باكستان. نفذوا خطتهم الشباب وطلبوا مني مساعدة بالسفن وأرسلت لهم سفني، وبالإضافة إلى مساعدة صديقنا جنوب أفريقيا راح يتعامل مع هذه السفينة، ولكن في هذا الأثناء هو غير متصل بالإنترنت. وهنا وصلت سفني إلى السفن الباكستانية، أعطيناها أمر بالهجوم. وراح أوريكم مشكلة صغيرة ما أدري هل يوجد لها حل أو لا. الآن وصلت السفينة إلى نقطة قصف سفن باكستان، ولكن الإشعار ما جاني إلى الآن، فأضطر إني أعطيها أمر هجوم ثاني علشان يجي لي الإشعار، إشعار الهجوم الأول وإشعار الخطأ في الهجوم الثاني. وهي مشكلة أتوقع أنها فنية. وهنا سفينتين باكستانية أيضا راح نعطي أمر بالهجوم عليها، وبعد وصولها هذا هو إشعار قتل السفن الباكستانية، وراح نسحب سفننا إلى الخارج. وبالنسبة لتوسعنا في أوروبا كما تشاهدون طائرات الجزائر فوق الأراضي البيلاروسية. سبق بيلاروسيا أعلنت الحرب على أوكرانيا واحتلت منها مقاطعات، وتبقت بعض المدن الأوكرانية داخل المقاطعات البيلاروسية. راح أخذ التشكيلة المخترعة ما بين طائرة النخبة والطائرات الضاربة، وراح أضرب فيها القوات الأوكرانية تجهيزا لبدء الحرب على بيلاروسيا أيضا. وراح نبدأ إعلان الحرب على بيلاروسيا لاحتلال المدن الأوكرانية داخلها. وكالعادة راح نوزع الجنود مثل الاستراتيجيات اللي اتبعناها في الحروب السابقة. وبعد ما وزعنا الجنود على المقاطعات والمدن كالعادة تم وصول الجندي اللي أرسلناه لمدينة لفيف المدينة الأوكرانية، والطائرات لا زالت تضرب الجنود الأوكرانيين داخل المدينة. وبما أنه صديقي الجزائر ساعدني باحتلال نصف بيلاروسيا، راح أستخدم الجنود اللي كنت مجهزهم للنصف الثاني لبيلاروسيا لمهاجمة روسيا. ونفس الاستراتيجية اللي دائما نطبقها مع اللاعبين الخاملين أو الدول الخاملة. أعوذ بالله من الشيطان. وين هالناس؟ ملل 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 ملل، دبلة سب. وبعد ما أرسلنا جنودنا على أغلب أراضي روسيا راح نقوم بتجنيد كابتن السفن، وراح نسميه جاك وارد. ومعلومة يا شباب على الطائر، بما أنه جانا هذا الاسم اللي دائم أنا أحب أسميه كابتن السفن بهذا الاسم، وراح أصدمكم بأن الاسم هذا اللي هو جاك وارد هو نفس جاك سوبارو اللي مسمينه في الأفلام. ولد وترعرع في إنجلترا، وكان عمله قرصان في البحر إلى أن غرقت سفينته، ومن بعدها سكن في تونس واعتنق الإسلام وغير اسمه إلى يوسف ريس ومات في تونس. وبعد أن تكلمنا عن القبطان جاك وارد أو يوسف ريس، نستعرض أمامكم آخر التطورات في احتلال بيلاروسيا وروسيا. احتلينا مقاطعات كثير وجنودنا في روسيا على أطراف المدن وأيضا بيلاروسيا، وراح نرسل الجنود إلى مراكز المدن لكي تحتلها. ونبدأ مع أول مدينة وهي جرادنو. وتذكرت شغلة مهمة يا شباب خصوصا في أراضي روسيا، لأنها أراضي شاسعة ويوجد فيها أيضا أراضي جبلية، لذلك لازم أننا نبني مطار في كل مقاطعتين أو ثلاث على حسب حروبنا في آسيا. وراح نستكمل احتلالنا للمقاطعات الروسية، وبنرسل جندي إلى طرف هذه المدينة، وراح نستخدم الطائرات عن طريق المطار اللي قبل شوي بنيناه. وأنا تقريبا أرسلت لمعظم المدن الروسية وتم قتل بعض الجنود، لذلك راح نستخدم الطائرات
من المطار اللي بنيناه قبل شوي، وجنودنا الآن مستوى 5 راح نطورهم إلى مستوى 6 علشان يساعدونا بعض الشيء في الميزة اللي راح تجي في الجنود ليفل 6. وهنا يا شباب وإحنا نحتل الأراضي البيلاروسية انقتل كم جندي من جنودنا بسبب وجود جنود بيلاروسيين في بعض المقاطعات. راح نتعامل معاهم بالطائرات كالعادة، وعلشان نحدد مواقعهم ندخل على الإشعارات ونشوف الإشعار اللي انقتل فيه راح يودينا على طول إلى المقاطعة اللي انقتل فيها جندينا. وهذه الطريقة يا شباب راح تنجح معاك في كل الوحدات ما عدا الوحدات البحرية. صحيح راح يعطيك اسم البحر اللي راحت فيه سفينتك، ولكن ما راح يعطيك أو ما راح يوديك إلى الموقع بالضبط. وبس حبيت أنقل لكم هذه المعلومة لأن فيه ناس تتابعني هنا لأول مرة، لذلك الناس المحترفة أو الناس القدامى اللي يتابعوني لا تنزعجون من تكرير المعلومات، لأنه مثل ما تشوفون في التعليقات راح تحصلون ناس كثير راح يسألون أسئلة بديهية، ولكن من واجبي أنا كيوتيوبر أنقل لهم المعلومة بحذافيرها وأكررها وأكررها وأكررها، فاسمحوا لي أيها المحترفين. ونرجع إلى موضوع اللعبة. مثل ما تشوفون عندي موارد تقريبا زايدة، راح أطور المطارات إلى ليفل 3. وقبل نطور المطارات راح نجهز لتجنيد كابتن الطائرات، لأنه مثل ما شفتوا قبل شوي ما بقى شيء عن إنتاج الضابط. وراح أوريكم متطلبات ضابط الطائرات. متطلبات قاعدة جوية ليفل 2 ومكتب تجنيد ليفل 2 بالإضافة إلى بحثه. لذلك راح نختار واحدة من المدن ونطور فيها مكتب التجنيد إلى ليفل 2. وقررت يا شباب بما أني راح أنتج حاملات طيران راح أنتج أيضا الطائرات الضاربة البحرية، وراح أوريكم متطلباتها اللي هي قاعدة جوية ليفل 3 ومصنع الأسلحة ليفل 1 بالإضافة إلى بحثها. وبالرغم يا شباب من تكلفتها العالية إلا أنها جبارة جدا. وراح أنتج أمامكم الآن أول حاملة طائرات، وراح نسميها باسم الدولة الغالية على قلوبنا جميعا. على الكل هو احنا الفيين على الكل يوم ندق خير مطير احنا الفيين على الكل يوم ندق خير مطير احنا الفيين على الكل. ونعود يا شباب إلى آخر التطورات. في أوروبا لا زالت أراضي بيلاروسيا تحت الاحتلال، وأيضا أراضي روسيا، وأيضا في روسيا المدن الفارغة راح نحتلها، والمدن اللي فيها جنود روسيين راح نهاجم بهم الطائرات. وأما بالنسبة للمقاطعات فكالعادة راح نرسل الجنود على جميع المقاطعات الروسية. ومثل ما قلت لكم سابقا في المقاطعات الروسية لابد تبني مطار في كل مقاطعتين أو 3 بسبب المساحة الشاسعة. من كبرها شكلنا بنحتاج 2 و3 أيام عشان نحتل المقاطعات. بما أن ضابط الطائرات الحربية انتهى بحثه راح نجنده بإذن الله، وراح نسميه فالكون SQR. سبق وتكلمت عن مميزات هذا الضابط. وبعد ما تم إنتاج حاملة الطيران عراق، وأيضا تم إنتاج ضابط الطائرات الحربية، اللي أنا أبغاه الآن إني أحط الضابط فوق حاملة الطيران، لكن هو في المستوى الأول ما عنده هذه الميزة. لذلك راح نطوره إلى أن تطلع هذه الميزة، وهذه الميزة لا تظهر إلا في المستوى الثالث. والآن يا شباب راح ننتج حاملة طيران جديدة وراح نسميها KSA. وسبب إنتاجي لحاملة طيران ثانية راح أنتج 3 ورابعة إن شاء الله، وراح أنتج أكبر عدد إن شاء الله من الطائرات الضاربة البحرية، لأنه في هذه السلسلة قلت لكم من الإنتاج راح يكون عشوائي، وقلت راح أجرب تشكيلة جديدة من اختراعي. وأمامكم الآن مجمل طائراتي. راح أركب الطائرات الضاربة البحرية على حاملة الطائرات، وأيضا مثل ما تشوفون أمامكم حاملة الطائرات عندي ليفل 1 أو مستوى 1. وراح أوريكم كيف تعرف كم تقدر تشيل حاملة الطائرات. ميزة حاملة الطائرات يمكن أن تستوعب حتى 5 وحدات، يعني في المستوى الأول ما راح تشيل أكثر من 5 طائرات، وعلى ما أعتقد أيضا في المستوى الثاني ما راح تشيل أكثر من 5 وحدات. راح نحاول إن شاء الله نطورها إلى مستوى 3 علشان تشيل 10 وحدات. ما تكفي المواد المطلوبة، لذلك راح ننتظر لين تنتج مدننا حتى السوق فلس مننا. المهم يا شباب نصل معكم إلى نهاية هذا البارت. لا تنسونا من دعمكم بالاشتراك واللايك والكومنت وتفعيل زر الجرس. أتمنى أنكم استمتعتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.